السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض وصفة تركية حلوة جدا، وهي الفطيرة التركية باللحم. نبدأ مع بعض. هنقول المكونات واحنا بنعمل الخلط. حليب دافية، ومعاه هننزل عليها بمعلقة خميرة فورية، دي معلقة صغيرة من الخميرة الفورية. هننزل عليها بمعلقتين صغيرين من السكر. هننزل عليهم بربع كوباية زيت زيتون زي ما احنا شايفين كده بالظبط. هنقلبهم معايا كوبايتين ونص من الدقيق، بنزل عليهم بكوبايتين بس الاول على الخليط اللي في البوله ده. ادي كوبايه، ادي اتنين. بحتفظ بالنص كوبايه ديت اثناء الخلط في العجان. باجي انزل عليهم بمعلقه بيكنج باودر صغيره ومعلقه ملح صغيره، وباخد البوله بتاعتي على العجان زي ما هنشوف دلوقتي. هنا العجينه بتاعتي هيت بقت ناعمه تماما وملساء زي ما احنا شايفين، وبوريها لكم ما بتلزقش في الايد من اي حته بحط ايدي عليها. بلمها من البوله ديت وبنزلها في بوله اغلفها فيها واحطها في مكان دافي عشان تخمر. واثناء التخمير هنبدا نجهز الحشوه مع بعض. اهوت العجينه بتاعتي ما شاء الله طريه تماما وزي الفل وما بتلزقش في الايد. وبصوا لازم تبقى ملساء كده بالصوره ديت، ما بتعملش اي تلزيق على الايد نهائي. تمام، ما بتمطش معايا لدرجه ان هي تبقى ملزقه زي عجينه العيش او الفينو. بحطها في البوله بتاعتي اهو، وما بدهنش البوله اي حاجه خالص، هي مجرد ان هي محطوطه وملساء. بغطيها وبحطها في مكان دافي تخمر. تمام، ونروح نعمل الحشو. اجيب حله على النار هنعمل الحشو فيها. بنزل بمعلقه زيت زيتون كبيره فيها، وانزل عليها بالبصل بتاعي. بشغل النار الاول، بنزل عليها بالبصل اللي انا هعمله للتعصيج بتاع اللحمه. واقلبه بقلب البصل بتاعي ياخد تشويح شويه قبل ما انزل عليه باللحمه بتاعتي. بحط له 7 بهارات عشان يديله طعم، رشه خفيفه. بحط له حبهان برضو عشان الطعم بتاع البصل نفسه يبقى حلو. انا بحب ادي لون من الصويا صوص للبصل، بحط يعني معلقه صغيره من الصويا صوص عشان ياخد طعم ولون حلو. عندي هنا 400 جرام من اللحمه، بنزل بيهم على البصله بتاعتي. وابدا اقلب البصل عليهم زي ما احنا شايفين كده.
خلاص اوريدي انا قلبتها، بغطيها واسيبها تكمل سواها، ونرجع واحنا بنضيف الفلفل والطماطم ليها وتكون استوت وجاهزه. باجي هنا معاكم بص على اللحمه بتاعتي، هي اوريدي خلاص يعني دخلت او استوت بمعنى ادق. بنزل عليها بالفلفل بتاعي والطماطم عشان اقلبهم، لانهم يعني هينزلوا نسبة من المية، وانا مش عايزة اي نسبة مية، ولا عايزة اللحمة تبقى فيها مية ولا اي حاجة، وما تبقاش سخنة وانا بفردها على العجينة عشان الفطيرة التركية تنجح معايا. اي نوع معجنات لو حطيت عليه اي حشو اي حاجة فيه نسب مية او صوصات فيها مية، العجينة بتفشل على طول في التسوية. تمام، دي حاجة لازم نعرفها ونتعلمها ونحفظها. واي حشوات لاي حاجة، لاي فطاير، لاي بيتزا، لازم اي حاجة بتتفرد على المعجنات او العجين وهو ني تبقى باردة، ما تبقاش سخنة. خليكم معايا. هنا خلاص اللحمة بتاعتي اهي تستوت تماما، بطفي النار عليها، والفلفل بتاعي انا مش عايزاه يدبل اكتر من كده، كده مظبوط جدا وتمام. بغطيها وبشيلها من على البوتاجاز خالص، بحطها على رخامه بارده تاخد برودتها لحين تخن معاكم. بفتح على العجينه بتاعتي، ما شاء الله خمرته بقت ممتازه. بهبط بس الهواء اللي فيها وببدا المها من كل الجوانب بتاعتي زي ما احنا شايفين كده بسرعه. بقسمها جزئين، اللي انا هفرد عليها كده العجينة بتاعتي، وببدأ افرد بايدي لحد ما اخد الفرد الصح من كل الاتجاهات، وتبقى كل الاجزاء بتاعتي العجينه بتاعتي مفروده مظبوطه في الصينيه. خلاص يعني فردت العجينه بتاعتي في الصينيه، برجع انزل عليها شويه من الجبنه الموتزاريلا، ومش كتير، حاجه بسيطه. تمام، بفرد الجزء ده من الجبنه عليها زي ما شايفين كده. الحشو بتاعي وافرده على الخلطة بتاعتي بالراحة خالص. بعد ما فردت الحشو بتاعي بنزل عليه برضو بجبنة موتزاريلا شوية، زي ما احنا شايفين. طبعا الجبنة الموتزاريلا دي كميتها حسب الرغبة بتاعت اي حد مننا. تمام، بعدين برجع اجيب الجزء التاني بتاعي، العجين التاني بتاعي النص التاني، بفرده وبحط له شويه دقيق للفرد النشابه زي ما احنا شايفين كده. وانا قست الصينيه خلاص على لوح الفرد بتاعي هياخد قد ايه بالظبط، او هيتفرد لحد فين، فبفرده زي ما احنا شايفين ونكمل. هنا اجيب الجزء الاولاني بتاعي من الفطيره وابدا ارفع عليه الجزء التاني اللي انا فردته على السطح زي ما احنا شايفين كده، وبفرده بالراحة جدا. انا طبعا يعني ايدي جت بالغلط قطعته، يعني حاجة بسيطة. بفرده بالتساوي، ببدأ ارفع العجينة من تحت اللي هي الاصلية وادخل التانية تحتيها، وهكذا داير داير زي ما احنا شايفين. ارفع وادخل بقية الكفر من تحت، اكمل وارجع له. بجيب السكينة بعمل فتحات بسيطة في العجينة بتاعتي
زي ما احنا شايفين كده عشان اخرج الهواء، اي هواء فيها، ما تبقاش يعني متضخمة لما تبدأ تستوي في الفرن. تمام. انا عايزة اللي تحت تتضخم عادي، ما عملتش فيها اي تشويق عشان تقدر تشيل الحشو وانا بقطع. تمام، كفاية كده. بكون مجهزة جبنة موتزاريلا للوش، ببدأ انزلها عليها زي ما احنا شايفين وبالراحة خالص. بركب الجبنة وببقى مسخنة الفرن على حرارة 180. بنزل عليها حبة البركة رشرشة خفيفة كده زي ما احنا شايفين بالظبط. انا سخنت الفرن بتاعي خلاص اوريدي، هو سخن. هنزله بدرجة حرارة 180 وادخلها على الرف اللي في النص لمدة تلت ساعة. نكمل حبايبي بعد ما خرجت من الفرن بعد تلت ساعة بالظبط. هي زي ما احنا شايفين ممتازة وجميلة جدا. ونقطعها ونوريكم برضه. هنا معاكم بقطعها اهو زي ما احنا شايفين، ما شاء الله يعني طرية وسلسة جدا، ممتازة. أرجو أكون أفدتكم وأكون عند حسن ظنكم. وادي الظهر بتاعها اهو زي ما احنا شايفين، وشه ما شاء الله جميل جدا وممتاز. أرجو أكون أفدتكم وأكون عند حسن ظنكم، وياريت نضغط لايك وشير وسبسكرايب للقناة، ومننساش نفعل جرس التنبيه ليصلكم كل ما هو جديد عندنا. شكرا.